بتحبي تنزلي على ضرايب شيء؟ لا. يقبرني عينك. ممتاز، انا ما عندي حدا. طالعين بالثلاثة، امك وامه. طبطب ودلع وشبكي. لك وينك؟ الحق بيدها جمال فتان. شو يا عمري؟ ما راح اطول عليكي، لا لا ليك مسافة الطريق. لا ان شاء الله بتطلع على قبري انت والكاري، لك ان شاء الله بيقبرني البوط الاديداس والرياضي كله انا. ان شاء الله بكفني. لا عم بحكي على بلوتوث فهمت نظرك يعني. لك ان شاء الله بيقبرني الجاكيت، تقبرني هالشنتاي، راح تاكل شقفة منك. لك انو الله وكيلك بياض، لك وشقار، لك كراسي خدود بتاخذ القعل. عفوا، تحكي معي؟ شو يا قلبي؟ عم تحكي معي؟ ما عم بسمعك. عم تحكي معي؟ لا ليش رح تحكي معي؟ بعرف. لا لا لا، ان شاء الله بيقبرني العصبي والهمجي. بس هي شايفه حالها كثير معنطزه، ما بعرف شيء، بدي اياه بقتلها على السحنه. الله وكيلك صحيح حلوة ودلوعه وغنوجه وكربوجه. عم تحكي معي؟ لا بعدين ولا قبلي، مين عم يحكي معي؟ لا ما في غيري هون. يعني والله انت كثير مصدقه حالك انا بدي حاكيكي لطشت يعني. كل هالجمال هالشبوبيه، مكلف على حالي كثير الله وكيلك انا. شوفي الصفين شلون عم بيطلعوا علي، انا بدي اطلع عليكي؟ لا تفهميني غلط الله يرضى عليكي. وان شاء الله بتقبريني تطلعي على قبري بكعب عالي تصحى تنزلي بدالي، ولي على قامتي شق بيجامتي. وينك؟ بس ويلي على سامة فلت حزامه، لك دخيله من شرخسيله انا، ايه؟ لا وعاملة حالها مو سمعانه بطرشها كمان. مو معبرتنا بالمرة الله وكيلك، العمى على النسوان، كثير بتدللوا وبتعنطزوا بنفسه، ما بعرف ليش عم شايفين حالهم. عم بحكي معك انا لا شيء، لا ما عم تحكي غير معي انا، هون مين في غيري ماشي من هون؟ يا قلبي عم بحكي مع مرتي، نحن عرسان جداد. عرسان جداد؟ ايه حديث الشارع بده يسمع فيكم انتم؟ لك هو انا نبرة صوتي عالية، عرفت شلون؟ ايه والله. غيري هون مو معبرة. طب اسمعي لقلي. خير ان شاء الله. سكرت بوشي الله لا يوردك ولا يهمدك. والله بتستاهل. طب اسمعي لقلك، انا عرفت هلا شو الترتيب. انتم النسوان اول مرة بتمرقوا عفوي، المرة الثانية بتعملوا هيك، المرة الثالثة انا فهمت شو بدك، يعني الحق بايدك يا درصاني. انت ذوقك كثير صعب وفوق ما تتصوري تتخيلي. حلو حلو حلو، ما صفي صفي احاطة. تفضل. فالله يزيد فضلك. بقى انت شفتي ما في الدومري بالحاره وما في حدا، عرفت شلون؟ كله بالمدارس. انت شلون بدي حرك شو لهالشاب الحلو هالحليوه؟ ايه اجيتيني من هالباب خلص. طب هلا اذا انت ما عندك مشكلة امشي نروح نتدرج لنا شوي، نتمشى لنا شوي، اسمه الجو هلا ربيعي هيك حلو صيفي، نروح نقعد هلا وينك قدام هالبحره. اسمعي شوي، لك اسمعي شوي، بنجيب لنا تنتين بليلة، لك بنجيب لنا تنتين بليلة هلا بندفي قلبنا، عرفت شلون؟ والله بتشوفيها من قد الدنيا. شو رايك؟ الله لا يوفقك انت ويا، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. شو صار كله هون؟ الحلوة شو يا أبي؟ مرحبا. مين المدام؟ مين؟ لسه في غيره ست، الله لا يوفقك. عم تقلنا الوالدة عم تستناك على الغداء. الله لا يوفقك انت ويا، خلص لفة فضحتنا. شو لفة؟ خلص هلا بقول لك بدي بسكليت اللي ما في. عم فضي لي انت البارفان الصبح. خلص بقى الله يفضحك، يفضحه بس بس. شو بك؟ مرحبا، انا ابنه الكبير نزار. وانا ابنه الوسطاني. هدول كثير اوادم لا تشوفين، كثير حبابين ما في منه. ما تعرفنا، خلص روح انت بدي اياك امي بالبيت. شلون؟ ما قلت لك طبخه، روح خلاص. روح تضرب منك انا، روح ولا روحي، انا ما صدقت على الله امتى ركزت حالي، العين تطرقك انت وامك الطقه، بدي جدد شبابي، بدي جدد شبابي. لسه تنتين وعم لك ايه الشرع محلل الاربعة. والله لا اجيب كل اخواتي معايا يشوفوا. والله اجيب ثمانية، اخواتي الثمانية. والله في ابي طلع التنتين. هلا انت، هلا انت بتحبي تنزلي على ضرايب شيء؟ لا يقبرني عينك. ممتاز، انا ما عندي حدا. طالعين بالثلاثة امك وامه، علي الطلاق بالثلاثة، انا ضبي بقشتك وبقشتك. روح ولا روح، الله يعدمني اياك انت وياه. روح منيحين. لك شغله والله هذا بده تاخذه على جنب تقتله، وانا عندي الوضع، الوضع عندي. يعني هذا ما في الا عم يعطي عليك. الله لا يوفقك انت. ما في الا عم يعطي عليك. لا ولا ولا ما عم تسمع كلمة. خلص طلع بعطيني مصاري بروقك، اسكت بقى. هلا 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 بعطيك. هلا هلا روح، لا اسكت ماشي شيء. هلا بعت لك حمى انت وياه. لك بدي بسكليت. لك ماني حامل مصاري، نسيان مصاري بالبيت. لك الله لا يوفقك، خلص اسكت. صور نفسك الحدا. صوره صوره. لا لا احمله مشان. ها اسمعي اسمعي اسمعي، وشكرة في صور. انا ارتبطت بحب جديد، يعني حدا بشوف هالبياض والشعر والعيون الخضر وشوف لي هالرياضي، ان شاء الله قد ما انكسر ما صار تدافع عني. رجال قدام اولادها. مرتك الثانية اللي هي امه. مش والله مو عاجبك ابو عبده؟ مش مو عاجبك ابو عبده؟ إيه قلبك عم يقول حب العين تطرقك، لسه عم تتدللي. مرتك الثانية اللي هي امه اخذتها هيك سويتها هيك، هلا ما عجبتها. خلص اخراس، سد حلقك وسد بوزك، روح من هون، روح من هون ولا روح روح روح. بس رح اقول لها فريت ممكن رح انزل على النفوس وينك وين مسلمكم. تعي ان شاء الله بتطلع. شو تعي روح معه. لك هلا خلص بقى، تعي لقلي. وهي سماعة بلوتوث ما عاد بدي اياها. تعي لقلي لك شنقلي وخلصي، طلعت لك التنتين قدام منك، خلصيني. الله لا يوفقك. بلاك عمي. الله لا يوفقك يا ابي. لا خلص بقى لف فيها. شو هي؟ الله معك روح، الله معك روح. شو بك؟ يا طبطب ودلع وقول شو بكي؟ قولوا له قلنا ساعات بحلال. شو بك؟ احنا منصة الفوكس حبينا نمزح معك المزحة. ابو عبده ممثل معنا هذا الزير الوهب باين عليه. بس سمتك ما عرفت لقطة والله ما بتفوت، الله وكيلك. ولا لقطة ما بتفوت. ها؟ هي اللقطة الأخيرة هي بيموت فيها البطل. لك وينك الحق بيدها جمال فتان. باين باين.